بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم حبوباتي في فيديو جديد، ان شاء الله تكونوا قاع بخير وفي صحة جيدة يا رب. حبوباتي جمعة مباركة. هنايا البنات بغيت نشارك معكم المشتريات تاع قش العيد تاع بناتي. المهم قبل ما نوريكم المشتريات، هنايا بغيت بزاف لي سقسوني في ستوري تاعي تاع فيسبوك هاد البلاصه وين، هاد البلاصه وين عفوا، نقول لكم هذه في اي بي في من جيت الرون بوين تاع بيبينيير. المهم كما راكم تشوفوا يخدم هكا بتي ديجوني شباب بزاف. انا الكثرة نروح له على خاطر بناتي كي نحط لهم هكا البلا يعجبهم. المهم ولو بري تاعه 50,000 ان شاء الله. اللي يطلع الوهران يروح يزوره، ما غاديش تندموا حبوباتي. المهم بغيت نشارك معكم تاني مشترياتي. واش قضيت واش شريت كل شيء شاركتها معكم هنايا. المهم اول حاجه اللي شريتها هاد لي باسكيت لبناتي، كل وحده وكل حاجه ومين شريتها. هاد لي باسكيت شريتهم 150,000 الوحده. شريت لهم زوج، عندي البلون وعندي السومو. كان خاصهم النوار يتلبس مع كل شيء كيما نعرفوا. كيما هكا شريت لهم زوج شابين وخفاف. وشريت تاني هاد النعاله تاع جار هكا تاع مع بدعيه ولا. المهم هذه نلبسها انا غير في الدار حبوباتي، هكا تكوني لابسه جابادور بدعيه ولا تلبسيها معاها. وشريت هاد الشناقل، كان خاصهم شناقل فينالمون ندمت لي شريت في هاد لا كولور البيضه. تعرفوا ولو حاله تقولي مشي جدد، ما ضربولهمش حتى 3 جور ولا وعاودوا توسخوا لهم. مع هذا الفونتساب كي جينا سعيده وكاع لقيت هذا الفونتساب ولاو كارثه. المهم معليش حتى نعاود نشري لهم. وهنايا شريت لهم هاد لي ساكادو، واحد صغير واحد كبير، واحد الرهف واحد الملك. كما نعرفوا حنا كاع ملك غادي تدخل تقرا بصح شي تحضيري، ورهف راهي عاد في لاكريش الروضه. وشريت السيفو كيما شريت الشناقل لينا، شريت لقيت هاد الشانغلا طريه السيفو تاع سبايدر مان، قلت نشريها له. هنا شريت الراجلي تقاشير هادو كان خاصه فوالا. المهم هاد المشتريات كاع اللي شريتهم وريتهم لكم، حاجه ما نسيتهاش. هنا تاني تقاشير شريت لبناتي كيما هكا، شريت لهم 5 بيضين و5 كحلين فوالا. وشريت مام الامين 5. وشكون اللي كيما انا كي نلبس لي باسكيت نلبس مع راجلي. وهنا ميم سيفو شريت له تقاشير. المهم هاد الخطره سيفو مسكين حقرته مش شريت له والو. دراهم ما كفاونيش لا غالب حتى نولي ونعاود نشري له هو. قلت نتهنى غير من الشيرات ومن بعد نولي له هو. هنا شريت له هذا شباب بزاف. حتى كي كمل الصيف شريته له بصح معليش. والكتريه الدراهم راحوا في الالعاب. شكون اللي كيما انا شريت لهم هنا هاد السلل هكا زوج. انا توجور كي نشري حاجه فوا دو، هادي عندنا قانون في الدار فوا دو، كلش فوا دو. قلت لك ما نروحوش معاك ما نخرجوش بصح شايه جيبي لي معاك الالعاب. شريت لهم هنايا هاد الحداد. توجور تقولي ماما شري لي حداد شري لي حداد. شريت لها ميم هاد الحداد، قلت لكم توجور فوا دو. سيفو يبغي هكا يركب هادو تاني شريتهم له. المهم كترية الدراهم هادو شريتهم لهم. شوفوا السلات وهادو شريتهم لهم جداتهم. هادو تاني الطابله راها ديجا بدات تتحل في صوالحها. وهنايا ماما شريت السيفو هاد كي القطار تاني صاير قله، مازال حتى ما نلعب بيه. راني عاد داخله من برا صاير قله ديجا. ونظن هذا ما شريت لهم. وشريت هاد الليسور لقيته وقيلا لا جاني بروموسيون 900,000 زعما لو بري مليح، ميم لا مارك مليحه. راني سيته ننصحكم به. وين شريناه من عند دو بيست اللي وريتها لكم خطره اللي فاتت في الفيديو اللي فات. نقول لكم وقيلا راه داير بروموسيون باسكو جاني لو بري مليح
في هاد لاطخوس ثاني كيما هكا. وهنايا شريت لهم هاد الاستيكات هادو انايا كاع اللي نشري هما حاشاكم متقاشير تقولي كاع ما رانيش نشري. هادي تاني مشطه، انا نبغي هاد المشاطي ما يضروش. شريت هادي تاع الصابون كان خاصني، هذيك تاني تاع الصابون تهرست هرسوها. وهاد البارفان شريته نظن ماما واه بغيت نشاركه معكم، هو تاعي دوك نشاركه معكم في بقيه المشتريات تاني مليح بزاف. هذا كي السيروم ديريه قبل تليسي شعرك زعما ما يحرقهلكش. هادو كاع عند بس هاد الكوزميتيك وكاع. وهاد القرعه هنايا زعما باش ما يقولكش امين ما تفكرتينيش وكاع، شريت له وحده هادي كارتي عمرتها له غير ليكستري ما درتلاش معاها كيسموه الكول، غير ليكستري وحده. وهنايا خالتي اختي راهي تعاون فيا باش نلم فيهم. شوفوا كي راهي قلت لها ست فيهم لي باش نصورهم ونديرهم في الصوره المصغره. مسكينه راهي تعاون فيا. وميم هاد لي دغا تاني لقيتهم شابين، ميم لا كولور شابه ما عنديش انا هاد لا كولور قلت نشريهم. دوك الروتين الجاي ان شاء الله نفرجهم معكم ونشاركهم معكم. جاوني روعه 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 شابين بزاف. زعما ما ندمتش عليهم. ميم كي شغل لا فينيسيون كاع مخدومين علامه البنات علامه. شريتهم 250,000 ميم لو بري شباب بارابور الخدمه شغل موفيه المخايط كل شيء. وهنا هادو لي سو فيتمون المهم هادو ما. وهنا يا حبوباتي راني جيت للدار وبغيت نشارك معكم قش بناتي. هذه هي البارفان اللي قلت لكم عليها. شوفوا توب توب توب. هذه اللي نقول لك لي روحتي عند بس غير ما تراطش روحي شري وحده لخاطرش والله لا ما شاء الله شابه بزاف. هنايا ما بغيتش كاع نحلها ما بغيتش ندير معاها، انا شميتها غير في هذوك لي بارفان بوغ اساي اللي دايرينهم عندهم تما. زعما ريحه شابه بزاف. وما كانت عند نزيه اختي عجبتني بزاف. هي قلت لها وريني مين شريتيها داتني مين شريتها قلت لكم ودروك هذا وراني نحلها معاكم باش نعاود نسيها. ديجا راني نمونطي في لا فيديو والله لا ريحه مازال درت غير خطره مازال الريحه باقيه في يدي شابه بزاف. هذه ننصحكم بها. وميم لو بري مليح 130,000 ماهاش حاجه. كاين واحد اخرين تاني تاع 200,000 تاني شابين. وهنايا هذا هو القش تاع البناتي. شريت لهم هاد لي بونطالون اللي هم لامون تاع لي جون في ولقيتهم خادمينهم فيات. شوفوا محلول هكا في الوسط ونوار شغل ما يجيش با ديليفون ما يجيش سليم يجيك شغل ما هو سليم ما هو با ديليفون هاك وهاك يجي شباب بزاف. دوك كي نهار الدخله ان شاء الله لحيانا ربي كي نلبسهم نشاركهم معكم. شريت لها ميم هاد البيل تاملوا البنات كان عند خديجه اختي كان عندها واحد توجور كل ما تلبسه شوف يعجبني فوقها. نقول هذا البيل تاعك شباب وراي تفرج في الفيديو تخلينا راها في التعليقات حتى اللي لقيته لبناتي. قلت لها هذا ما نراطيش. قلت لها نماري معاه بونطالون لقيت هاد البونطالون هادو اللي هم طوندونس في هاد البيريود. قلت لها هذا نديه ما نراطيش معيت في عزوجي وكاع راه الصيف خارج وداخل مش تمدي لهمش دومي مونش. قلت لها لا معليش شباب بزاف في اللبسه يجي طوب هكا ما راهش باين. المهم شريت الملك هذا لاتوني شريت الملك دو توني وراها في توني وحده تخطش عليه كشغل عندهم القش راها ما لقيتلهاش لونسوم تاع هاد لا جوب عجبني بزاف وما لقيتهاش الا غالب نخلفها لها في حاجه اخرى بروحهم راه عندهم القش زعما بزاف. المهم هذا هو لونسوم اللي قلت لكم عليه تاع 280,000 تجي هكا لا جوب ما تجيش سانتري ولا تجي هكا ايفازي شابين بزاف. هذا تاني في اللبسه جاها طوب جاها علامه وفي هكا بول دومي مونش من الفوق. شوفوا ميم هاد هكا نوار بالبلون جاي شباب. فوالا هذا هو. دوك نوريكم هنايا ها هو حتى الدخله ان شاء الله كما قلت لكم لحيانا ربي راني نشارك معكم كي نلبسهم. مع هاد الباسكت تاني جاها الطوب. هنايا هاد الباسكت ما ندمتش عليها لخاطش عليه جاتها مع هاد لونسوم بصح لي زونسوم الاخرين راني عاد نخمم باش نلبس معاه مازال ما عرفتش يجيني معاهم.
اللي عندهاش فكره تخليني نراها في التعليقات. وهذا تاع رهف ميم ستيل تاع ملك، بصح الاخر جاي كتان، وهذا جاي كي البيزو بيزو. فوالا شوفوا كي دايره لاكوب تاعه، فين بزاف شابين بزاف حبوباتي. قالوا لي راكي تقولي حبوباتي بزاف في لا فيديو، ايا هاد الفيديو راني درت لكم خاطركم وراني نقص منها حبوباتي. فوالا واش هنا فيه لاستيك هكا، جاها شباب. روحي انا عندي رهف اللهم بارك زعما جايه وافيه في لاطاي، جاها علامه. هو يجي علامه. مام البول هذا قلت لكم عند خواتاتي عندهم كيفه. هي كنت توجور نحوس وين زعما يعجبني اني لقيته، قلت والله ما نراطيه. شوفوا جاي هنايا هكا، ها هو هنايا هنايا في لا فوتو جاي شباب بزاف. تاني تعرفوا كي جا الله يبارك جا تغوي. هذا البول داير 150,000. ميم هذاك كاع هاد لي بول في زوج 150. فوالا قلت لكم جاوهم شابين زعما قش تاع. وشوفوا كي داير البول هذا في اليدين جاي علامه. هنايا كنت رايحه نحوس لكم على لاكارت تاع المغازا، ما لقيتهاش. هذا مع هذا قلت لكم جهات روعه، جاتني جون في صغيره. حبوباتي بغيت غير نفكركم ما تنسوش لي لايك، الله يخليكم كثرونا لي لايك وميم لي كومونتير هكا باش لا فيديو يشوفوه بزاف الناس. وهنايا هذا الكرطاب ها هو راني عمرته. شوفوا شريتهم ميم كولور باش ما يدابزوش. راكي جبتي لها هذا وانا ما جبتيليش شغل، غير الديسان ماشي كيف بصح ميم كولور، واحد صغير واحد كبير. راها في هنايا ما تحقاش، غير ما بغيتش نغيضها باش ما تقولكش راهي شريت لها وانا ما شريتليش. شريت لها هذا باش تديه معاها لاكريش هكا ندير لها فيه الكوتي ولا. المهم وهذا تاني تاع ملك. شوفوا لا كولور شابه على لا فوتو، ماهاش باينه بزاف. هي لا كولور تاعه شابه بصح ما راهاش باينه، دوماج. المهم هذاك الكرطاب الصغير شريته 80,000 وهذا شريته 120,000. فوالا شوفوا كي شابي. هذا كبير زعما يرفد لها غايه هذا العام، الا ما رفد لهاش نعاودو نشو لها وقت اخر وصاي. فوالا ها هو فيه الصومو، فيه هنايا هكا جيب شباب بزاف. ان شاء الله حبوباتي نكون فتكم شويه بهاد لا فيديو، تكونوا ديتوا افكار هكاك. سينو هنا في سعيده والله ما لقيت. وهذا لونسون باقي باغي نوريكم لو بري هنايا. هذا تاع ملاك كيما قلت لكم. وان شاء الله يا ربي نكون عرفت كي نصور لكم، خاطر صورت شحال من خطره ومانيش عارفه لا بانت لكم لا فوتو مليح ولا لا. فوالا هذاك لونسوم تاع رهف. وهذا تاع ملك تاني كشغل ما بغيتش نغيضها على اختها. كي شفتها كي شريت لها البنطالون قالت لي لا انا ما نديش هذاك لونسوم، ايا شريت لها هذا الزوج. وحبوباتي دعمونا بالبارطاج الله يخليكم. هاد لي بنطالون كانوا 2500 خلاهم لي 200 بالسيف باش نقص لي. هادو 150,000 ولي بول 150,000. كي شغل غير قشهم بزاف. وها هو هنايا لونسومبل كيفاش يجي طوب لاجيب تاعه راكم تشوفوا كيفاش تجي. هذا تاني تاع رهف انا البول عجبني بزاف، ميم البنطالون شباب بزاف وكشغل راهم طوندونس هاد الخطره. وهذا تاع ملاك تاني شباب بزاف، غير البنطالون جاني شويه واسع دوك ندي نخدمه لها ان شاء الله عند الخياط. وهنايا هذا ها هو 280,000. المهم حبوباتي ان شاء الله لا فيديو تاع اليوم تكون عجبتكم، وما تنسوناش بلي ماش ابونيت ابونا ولي لايك ولي كومونتير الحلوين كيما نتوما. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.